في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الشيخ صالح العبيد أحد حفظة القرآن المتميزين المتقنين في بلد الحبيب الكويت. فاز الشيخ صالح في مسابقة دبي الدولية بالمركز الأول على العالم. الله يحفظه ويبارك فيه، نفتخر فيه الشيخ صالح. زرناه في بيته واطلعنا على طريقة حفظه للقرآن ومراجعته الدائمة لكتاب الله عز وجل. شيخنا أبي أتحدث معك عن بداياتك القرآنية وكيف بدأت مع القرآن. دائما هذا الشيء إذا سمعوه المشاهدين يتقربون إلى كتاب الله سبحانه وتعالى، يعتبر من أعظم الأسئلة بالنسبة لهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البداية كانت تقريبا بعد ما انتهيت من الابتدائي، جزاه الله خير الوالد والوالدة، شجعوني على الالتحاق بأحد الحلقات القريبة من البيت يعني. نعم. بعدين أول ما دشيت الحلقة شفت نفسي أن أنا مندمج لا شعوريا مع الحفظ. نعم. ففترة قصيرة بعدين الشيخ حتى بدأ يهتم فيني اهتمام خاص، حتى كان يقول لي تعال للمسجد. نعم. حفظ خاص يعني لي. نعم. وهذا عقب فترة قصيرة. نعم. وبعدين عقب هذه المرحلة لسه يعني وصلت اني احفظ كميات كبيرة وانا توني في بداية الحفظ يعني. نعم. كميات كبيرة وانا توني صغير، كنت في نعم. 10 أو 11 سنة. نعم. حدثنا عن جدولك اليومي بعد أن حفظت القرآن شيخنا مع القرآن، كم تراجع تقريبا؟ الحين ولا؟ الآن يعني من أول ما حفظت القرآن والآن يعني؟ طبعا قبل كان يختلف. نعم. قبل أول ما اختلف يعني المراجعة كانت مكثفة بلا شك، لأن الحفظ تو جديد يعني. فالمراجعة كانت مكثفة عن طريق الصلاة نفس الشيء كانت. وعن طريق المسابقات. نعم. في مسابقات المدرسة. نعم. أو في مسابقات المحلية اللي موجودة هنا. نعم. أما الآن وقتي منقسم إلى يعني عدة نواحي تخدم القرآن الكريم. نعم. طبعا أول شيء المراجعة نعم. المستمرة، تقريبا يعني ما لا يقل عن جزئين إلى 5 أجزاء في اليوم. يعني. نعم. لا يقل أبدا عن جزئين ولا يزيد عن 5 ولا يزيد عن 5. نعم. باقي الأوقات أقسمها إلى يعني السبل اللي توصلني إلى فهم القرآن الكريم. نعم. لأن أنا يعني الإنسان خصوصا في شباب يحتاج إلى أن يفهم القرآن الكريم، وهناك مفاتيح حتى يوصل إلى هذا الفهم من القرآن الكريم، منها تعلم اللغة العربية، منها تعلم علوم الآلات يسمونها. نعم. حتى نفهم القرآن الكريم. فأنا وقتي منقسم إلى المراجعة، إلى الوسائل اللي تعيني على وإلى التدبر القرآن تفسير. ممتاز شيخ صالح. يعلم المشاهدون أننا في هذا البرنامج ما يطرح في مسافر مع القرآن 2 هو تدبر القرآن وأهمية التدبر، وما هي الوسائل والأسباب التي تعيننا على تدبر كلام الله سبحانه وتعالى. ما النصيحة التي تقدمها للتدبر شيخنا؟ التدبر إن لاحظنا معناه أو لاحظنا يعني النتيجة هو الوصول إلى العبرة. نعم. يعني ليس هو فقط هو ترف علمي. نعم. أخذ معلومة أسجلها أكتبها وبس خلاص. صحيح. لا، هو ناخذ المعلومة هذه وناخذ المعنى اللي أنا الله عز وجل هو يعني رزق مو اجتهاد أصلا. نعم. المعلومة اللي أخذتها من القرآن الكريم حتى أعمل فيها.
فالقرآن الكريم من هنا كانت معانيه لا تنتهي من هذا الجانب، لأن راح ينفتح عليه في التدبر المعاني، نعم. ثم بالمعاني العمل، وفي العمل تفتح له معاني زيادة. فالنصيحة هو يعني إنه يشغل باله في شلون يتدبر القرآن الكريم، يسأل المشايخ، يسأل العلماء، نعم. راح يوصل إن شاء الله، والله عز وجل راح ينبع بعده، راح يوفقه إلى هذا الطريق. شيخنا، من أهم المحطات في حياتك وهي تعتبر مهمة لك وأصبحت مهمة لنا إحنا إن إحنا نفتخر فيها، حصولك على الجائزة، جائزة دبي الدولية لحفظ القرآن على المركز الأول على مستوى العالم في حفظ القرآن. حدثنا عنها. طبعا هو الأهم من هاي سبحان الله من يعني رحمات الله سبحانه وتعالى. أنا ما كنت حاط في بالي إني أروح دبي، يعني قبل هي كانت برمضان المسابقة، قبل رمضان ب3 أسابيع حصل ظرف إن أحد المتسابقين كان هو المفروض يروح دبي، بس قالوا له في شروط مو منطبقة أو شيء، فقالوا لازم يروح الله، هذا المسكين صالح. الله يحفظه. فرحت، وكان حتى يعني قالوا صالح يا أن تراجع عدل، يعني يا تروح حق الشيخ وتراجع تختم لك ختمتين 3 زين، يا ان لا قول لنا انا ما اقدر. فقلت لهم لا ان شاء الله راح اراجع. فرحنا هناك وكان في ترتيب مميز طبعا في المسابقة. كان في رهبة شديدة لأن هي مسابقة بشكل عام هي مختلفة عن المسابقات كلها، يعني حتى الوزارة عقب ما قالوا هي مسابقة أهم مسابقة عندنا أصلا من جميع المسابقات. فكان في رهبة. سبحان الله، الله عز وجل يسر أن في ذاك اليوم اللي سمعت فيه على المسرح راحت الرهبة هذه. سبحان الله، سبحان الله. بعدها يعني تفاجأت مثل الناس. يعني أنت طبعا ما بلغوك شيخنا؟ أنا بلغوني من نفس الحزة، يعني نفس الحزة وقت التكريم تقريبا. أنا وأنا رايح المسرح قالوا لي. والمركز الأول في هذه الدورة ولأول مرة ذهب إلى الكويت صالح خالد جاسم عبد الله علي العبيد. احنا نفتخر فيك شيخ صالح، واهل الكويت كلهم يفتخرون فيك ان عندنا احد حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى يحصلون الاول على مستوى العالم. حتى اتصلت عليك وانا من قطر، تذكر الاتصال. انا اوجه كلامي للكاميرا اقول لاحبابنا المشاهدين، انا كثير منكم يقول يعني فهد انت تسافر برا وتورينا نماذج في افريقيا ونماذج في الشيشان ونماذج في تركيا ونماذج في دول العالم، يعني هناك وضعهم غير، هنا يعني ما نقدر نحفظ القرآن. وانا اقول لكم هذا مثال امامكم، الشيخ صالح العبيد، شاب كويتي متميز، أتقن القرآن، أحب القرآن فأحبه القرآن ووصل إلى هذه المكانة، وهو الأول على مستوى العالم كله في القرآن. فهذا دليل أن من بلادكم ومن بيئتكم ومن مجتمعكم حفظ الكتاب الله عز وجل. فإذا رأينا هذا النموذج، يعني هو يعتبر جاركم والكويت هذا كبرها، أنا أقول بدوا مع عيالكم وحفظوهم كتاب الله سبحانه وتعالى، وتستطيعون بشكل سهل أنكم تحفظون أولادكم كتاب الله عز وجل. تتميز إدارة شؤون القرآن في وزارة الأوقاف بأنها خصصت حلقة كاملة لخاتمين القرآن لتأهيلهم للمشاركة في المسابقات المحلية والدولية، وحقيقة حصلوا على الكثير من المراكز الأولى في هذه المسابقات. فيما يتعلق في طلبة المسابقات الدولية، هناك في برنامج يعقد سنوياً لتأهيل هؤلاء الطلاب. يتم فرز الطلاب على مجموعة من المشايخ يعني ذوي كفاءة عالية جدا، ويتم تصفية الطلبة من المجموع كله بحيث أنه يتأهل للتصفية النهائية، هم كذلك مجموعة. بعدها يتم ترشيح الطلاب المشاركين في المسابقات خارج الكويت، والحمد لله قاعد يعني ينالون يعني درجات فوز متقدمة، وأصبحت دولة الكويت دولة منافسة بشكل قوي جدا في المسابقات الدولية اللي تقام سنويا، تقريبا مو أقل من 15 مسابقة دولية. الشيخ الغالي محمود السيد الرفاعي هو من أعلام القرآن عندنا في الكويت، وأحد المتميزين في حفظ القرآن وإتقان القرآن. لديه الكثير من الأسانيد القرآنية، وعنده ختمة جميلة نسمعها دائما في إذاعات القرآن الكريم. أنا عندي طريقة في الحفظ اسمها طريقة التيسير في حفظ كلام القدير. نعم.
يعني اللي مثلا اللي يلتزم فيها يوميا قد يكون خلال 3 سنوات يختم باذن الله، لكن بعد لما يختم خلاص بعدها يكون هو خلاص حافظ يعني تعود على يحفظ يعني خلاص يعني يكون حفظ، يكون تعود. طبعا الحفظ في 3 مراحل. نعم. الحفظ ثم التثبيت او التخمير ثم المراجعه. نعم. احنا اغلب اللي يحفظون يفوتون مرحله الوسطيه هذه اللي هي التثبيت والتخمير. نعم. يفوتونها، بس بيحفظ ويمشي وكذا، يخلص السوره يرجع من اول شوف نفسه محافظ. فهذا الاخ قلت له شوف انت راح تمشي بطريقه نعم. مقدار ما يحفظ نعم اسبوعيا نعم يثبت يوميا. نعم. انت خلال اسبوع حفظت ربعين، راح تعرف ان انت عندك مقدار في التثبيت والتخمير. نعم. يلزمك يوميا وهو ربعين. نعم. وهذا مقدار ثابت. السر في الخلطه هذه ان انت مثلا طول الختمه تحفظ مثلا كل اسبوع ربعين، وراح تراجع كل يوم ربعين، مقدار ما يحفظ اسبوعيا يثبت يوميا. الله اكبر. هذا على طول الختمه، وميزتها في ثبات مقاديرها. هذا لازم يسمعون اخوان المشاهدين. الان الشيخ قاعد يعطيكم خلطه ويعطيكم طريقه ميسره جدا لمن يريد ان يحفظ القران. انا والله انا اسمعك شيخ، انا اول مره اسمعها. هو طبعا الان السؤال اللي جاي يقول شيء شيخ احنا الان خلصنا البقره وبعدين ما راح نلحق. لما تخلص سوره البقره تدش في ال عمران يدش معك قطار ثالث، هني تبدا معك مراجعه. المراجعه بواقع حزب يومي مع الحفظ والتثبيت، تبدا معك الان مراجعه. نعم. مراجعه في اللي ثبته وتعبت فيه اللي هو سوره البقره. الله. فتاخذ منها حزب كل يوم. دخلنا في سوره النساء، هني تمشي على نفس المقدار الحفظ والتثبيت. نعم. نفسه الاسبوع المقدار ما يحفظ اسبوعيا يثبت يوميا. نعم. المراجعه تزيد من حزب الى جزء. الله. ويصير سهل بس خلاص. لانك انت خلاص الحين يصير عندك خلاص. الشيخ ابو سالم، فلسفه حفظ القران مثل فلسفه حفظ سوره الكهف. الله اكبر. انا اسال كل المشاهدين الان يسمعوني، هل كنتم تقرؤون سوره الكهف قبل 10 سنوات 20 سنه بنفس الزمن والمقدار اللي الان تقرؤونه؟ ابدا. اللي كان يقراها قبل ثلث ساعه احنا نقراها ب10 دقائق. نعم خلص. طيب هل سوره الكهف يعني اعوذ بالله يعني نقصت عشان الوقت يقل؟ ابدا. هي نعم. الاحكام والحفظ كلها كذا. شو اللي صار؟ اللي صار احنا تعودنا نقراها كل جمعه. نعم. بالتالي صار الحفظ اقوى، بالتالي صار احكام التجويد ما تفكر فيها تقولها على طول. نعم. صار الوقت اللي انت كنت تاخذه قبل صار الان نصف الوقت او ثلث الوقت او كذا. نفس الشيء انت البقره من تحفظها اول شيء لما تروح في وردك امراه النساء راح تروح تلاحظ بعدين ان الحزب اللي كان ياخذ معك ثلث ساعه صار ياخذ معك ربع ساعه بعدين 10 دقائق وتمشي الامور. ام كنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت اذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. شيخنا أنت ذكرت أحاديث حثت على حفظ القرآن، وهناك أحاديث كثيرة حتى يسمعها الشباب ويسمعها أولياء الأمور ويعني يستشعرون مكانة حفظ القرآن عند الله سبحانه وتعالى وعند النبي صلى الله عليه وسلم. هو طبعا احنا ذكرنا حديث فضائل قراءة القرآن الكريم عامة. نعم. فضائل حفظ القرآن خاص في حديث خاصة. نعم. منها الماهر بالقرآن، منها إن الله يهدينا من الناس، ومنها يقال لصاحب القرآن نعم اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. معنى تقرأها نعم تحفظها. الله. معنى تقرأها تحفظها. هذا في تفسير الحديث. أي نعم. نعم. بمعنى تحفظها. نعم. وذاك يعني يقول شراح الحديث ولا ينال هذا الثواب الأعظم إلا من حفظ القرآن وأتقن حفظه وتلاوته. الله. وبعدين يقال صاحب القرآن شراح الحديث متى وأين؟ يقال له يوم القيامة المكان عند دخول الجنة. يعني كأن أنت لما طول عمرك كنت مع القرآن، الآن صاحبك القرآن
اول ما تدخل الجنه يا يبشرك، يلا اصعد وارتقي. يعني الان يعني تاتي البشاره يقال صاحب القران عند دخول الجنه تاتي البشاره، انت صاحب القران يلا اصعد. مقوله رائعه الامام حسن البصري رحمه الله، قيل له هذا الفتى، حق يقولون ليش احنا في القران ليش احنا في القران، قيل له هذا الفتى يحفظ القران، قيل له هذا الفتى يحفظ القران، فعكس لهم الكلام فجاء الجواب. ايش قال؟ قال بل القرآن يحفظه. الله أكبر. يعني يا جماعة ترى احنا نحفظ القرآن، ترى القرآن كلام الله ما راح يضيع. نعم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا احنا في المقياس المادي واحد يحفظ فلوسه والذهب وكذا يخاف من السرقة من التلف إلى آخره، لكن حفظ القرآن محفوظ. احنا نحفظ القرآن ليش؟ عشان نحفظ أنفسنا. الله أكبر. فالقرآن يحفظ صاحبه فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض، ويسلم من كل سوء مكروه باذن الله سبحانه وتعالى. الله يجعلنا منهم يا شيخ. امين يا رب. الله يجعلنا منهم. اختصرت كل ما نريد ان نقوله في البرنامج شيخ. والله نسال الله العافيه والسلامه والقبول يا رب. الحمد لله تعالى، يعني اللجنة الرئيسية لمركز تحفيظ القرآن الكريم من اللجان المتميزة على مستوى الكويت بحمد الله عز وجل، وذلك لرعايتها أكثر من 200 حلقة تحفيظ قرآن كريم وأكثر من 4000 طالب وطالبة، وهذه الحلقات منتشرة في جميع محافظات دولة الكويت الحبيبة. وللحلقات التحفيظ حقيقة المتميزة أيضا لدينا حلقات تحفيظ متميزة، ومن هذه الحلقات طبعا ما هو على مستوى طلاب المرحلة الابتدائية والمرحلة المتوسطة، كذلك طلاب المرحلة الثانوية والجامعية، وبالإضافة إلى ذلك لدينا يعني حلقة مختصة في إعطاء السند لقراءة حفص. بالإضافة يعني لذلك أنشأنا مركز بحمد الله تعالى، مركز الشيخ الدارقطني أو الإمام الدارقطني رحمه الله، وهو للقراءات، وهذا المركز حقيقة في محافظة مبارك الكبير. أيضا مما اهتمت به لجنة الرئيسية لمراكز تحفيظ القرآن الكريم الرحلات لحفظ القرآن الكريم، ومن هذا مشروع تاج الوقار. مشروع تاج الوقار وهو أحد المشاريع المتميزة لحفظ القرآن الكريم خلال 60 يوم، واللي حفظ بفضل الله خلال هذه المدة 50 حافظا لكتاب الله تبارك وتعالى، وكانت هذه الرحلة في المدينة المنورة. ومشروع كذلك الآخر حلة الكرامة وهو في مكة المكرمة لحفظ بين 8 أجزاء إلى 15 جزءا خلال شهر يعني واحد. كذلك من هذه المشاريع أيضا رحلة العمرة سميناها رحلة أهل القرآن، والتي كانت العام الماضي ورحلة لهذه السنة بحمد الله تعالى في منتصف الإجازة الصيفية. وكان الحمد لله اللجنة أن كان لها لقاء مميز مع فضيلة الشيخ الدكتور عبد الرحمن الإسديس الرئيس العام للمسجد الحرام والمسجد النبوي. وسرني الحقيقة هذا الإقبال وهذه الرغبة وهذه الوجوه التي نضرها الله عز وجل بالعناية بكتابه، وهذا من حفظ الله لكتابه أن ييسر له في كل زمان ومكان من يقوم به فيحفظه في الصدور ويعنى به في السطور. فأول المطالب في أن نصل إلى تدبر عظيم في القرآن أن تصدق النية في الطلب، لا يراد بذلك أحدا غير الله، فالقرآن عظيم، ومن السفه بمكان أن يطلب بغير القرآن وجه الله، أو يراد بالقرآن غير الله، أن يطلب بالقرآن غير وجه الله، محال، هذا ضياع. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. والله في كل الآيات التي ذكر فيها الاشتراء بالقرآن قال ثمنا قليلا، مهما عظم يبقى قليل في حق القرآن. الأمر الثاني سؤال الله ذلك في السجود أن يرزقه الله تدبر القرآن. الأمر الثالث الإلمام باللغة، بما أننا اتفقنا على أن القرآن عربي وهذا واقع، لا بد أن يكون الإنسان ملما بعض الشيء بلغة العرب، وكلما ألم ببعض قواعدها في النحو والبلاغة والأدب كان أقدر على أن يفقه كلام الله. العلم بالسيرة النبوية، لأن القرآن ما أنزل إلا على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم في المقام الأول،
وأكثر، ولا أحد أعلم بالله من رسوله صلى الله عليه وسلم من الخلق. هو عليه الصلاة والسلام تمثل القرآن كيف نزل عليه. ولما اختلف الصحابة رضي الله تعالى عنهم في فهم الظلم، قال وأينا لم يظلم نفسه؟ قال ليس الظلم الذي تذهبون إليه، إنما قاله الله حكاية عن العبد الصالح: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. فبينه صلى الله عليه وسلم. فالعلم بسيرته العطرة وأيامه النذرة صلوات الله وسلامه عليه يزيد المؤمن علما بتدبر القرآن. كذلك عرف السلف الصالح إلى يومنا هذا علماء أفذاذ أجلاء آتاهم الله حظا عظيما في فهم كتابه ومراد تأويله وتدبر آياته، وهؤلاء الأخذ عنهم وتلمس ما وفقوا في الصواب إليه، وليس كل ما جاءوا به حق قطعا، لا معصوم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لكن الوصول الأخذ عنهم فيه خير وبركة ووصول إلى قضية تدبر القرآن. العلم بواقع الناس وقراءة التاريخ كذلك يساعد على فهم القرآن فهما عظيما، لأن الله جل وعلا ناقل بين الأمم، يقول كذلك وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين، فأمم يتلو بعضها بعضا، ولله سنن لا تتبدل لا تتغير سنة الله في الذين خلوا من قبل، فلله جل وعلا سنن لا تتبدل لا تتغير. فقراءة التاريخ مع ربطه بتفسير القرآن يزيد المؤمن يقينا بتدبر القرآن. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.